Yo, what's up everybody? It's your boy D3 Bull here and today ما احناش باش نعملوا gameplay وما احناش باش نلعبوا، ما احناش باش نعملوا عادشين. عندنا حاجة مهمة، وشنو هي؟ وبا عسكر وبا. عندنا colis، باش نحلوا colis اليوم. غادي نشوفوا هنا، نجيب الكاميرا باش نعمل لكم توضيح مزيان. هنا عندنا كما قاعدين نشوفوا في الكاميرا، focus please. okay صحيت. هوني كما قاعدين نشوفوا ال custom declaration، هوني l'information importante c'est، هوني مش نقول لكم مش فما، هوني بالتالي هذوما les coordonnées postal administre، هوني gift. فما شنو الفرق بين gift وبين document وبين commercial وبين others. ال gift هي الاكثرية اللي ما تخلص عليها برشا فلوس، وال document تلقى فيها ورقة ولا حكاية. وعندي commercial هذيك simple كي تبدا حكاية كبيرة ولا تاخذ عليها ديوانه برشا، وهذيك other هذيك اللي بالحق وقت. هونيا اش مكتوب؟ مكتوب هونيا électronique accessoire. بدينا نعرفوا شنو هي الوحدة، معناها حاجة في وسط ال colis هذه راهي فما حكاية électronique. déjà هيك علاش الديوانه حتى هي ما حلتهاش، فاهمه هي تلقاها الباز يا écouteur يا حكاية. باهي هونيا اش فما؟ ال position يا جماعة باش نراو مخير واوضح. هونيا les coordonnées نعاودو، هونيا الاسم واللقب، هوني التليفون كذا كذا، هوني فما وين نسكن انا بالطبيعة، هوني منين جات سنغافور بول، هوني كيما رينا بالتالي من ال package التالية. يلا نبداو بالحلين تو باش نحلو ال colis كما فهمنا. نبداو من عشر من هون من هون، نبداو هونيا واحدة واحدة. انا مانيش باش نراش فيها، انتم باش تراو اول وحيد، تراوش فيها انتم اول وحيد، الله اعلم. اوبا فيها كرتونة، فيها كرتونة صغيرة، فما لا فما والله فما بالرسمي فما. هوني ورقة تقول لك after sale service. ريتو محلاني الولاد هذا، انا هذه كانك satisfied. نعملو leave positive feedback ونعملو 5 نجوم باش الكاميرا ما تفوكسية وهكا يمكن تفوكس خطيتها او تفوكس مش مشكل. هوني dissatisfied يعني ماكش مقتنع بالشيء اللي خذيته. هوني ال email us تو فما يا نحلوا المشكلة يا نرجعوا لهم، يعني نرجع لهم انا السلعة هما يرجعوا لي شو اسمه، نرجع لهم انا السلعة هما يرجعوا لي الفلوس. وهني يمكن يعطيهم فما احتمالية انهم باش يبدلوا، معناها نعطيهم انا نرجع لهم السلعة المكسره ولا ما نعرفش الله اعلم عليها، خاطر كيما زادت في ال package كما قاعدين نشوفوا هنا ما حليت ما مسيتشين، ما زادت في ال package نتاعها. Replacement معناها نعطيهم انا السلعة المكسره وهما يرجعوا لي سلعه اخرى. Thanks for your order in our store. ما هوني شنو buyer ID، item ID، reason for return، ما هما ما كتبوش، معناها ما حناش كان شي احنا اللي نطبخلو مش مشكل. هوني نحلو، wow والله فيهم feelings. شنو الولاد كيما نقولوا احنا نصر كيما ال chambre à air، عرفت اعتبار تشد في chambre à air وسنطر هيك مخبوطه بالهواء باش نحط هذيك باش نحطها تحت المخدة ولا الحومه هذايا. هوني نعرفوا شو وسطها. هوني فما glass screen protector اللي يحمي ال écran هذيا، ال display هذيا كما قاعدين تشوفوا، عرفتوها ال écran هذيا ك display. نجيو للمعلم نعملوا عليها repair vidéo. ما تنساوش تعملوا like، share، subscribe and see you next video. Bye bye.